الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين آمنوا والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة أولئك أصحاب الجنة أولئك أصحاب الجنة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون هم فيها خالدون هم فيها خالدون هم فيها خالدون وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم
قليلا منكم قليلا منكم قليلا منكم وأنتم وأنتم معرضون معرضون وأنتم